بين رفض النظام مدعوما بموسكو وبكين ومطالبة غربية تترنح فكرة إنشاء منطقة عازلة في سوريا، منطقة تطالب كل من تركيا وفرنسا وبريطانيا إضافة إلى المعارضة بإنشائها داخل الأراضي السورية بهدف استيعاب الأعداد الكبيرة للاجئين السوريين، ولتكون نقطة ارتكاز لعناصر الجيش الحر بعيدا عن تواجد قوة النظام. لكن إصرار النظام السوري على رفض فكرة إقامة منطقة عازلة داخل الأراضي السورية سيحول المنطقة في حال إقامتها إلى هدف لمدفعية وصواريخ النظام السوري بعيدة المدى، وإمكانية استهداف أي طائرة تقوم بالتحليق في أجواء هذه المنطقة. وبحسب مراقبين فإن إقامة منطقة عازلة في سوريا وفي ظل رفض النظام السوري لإنشائها سيتطلب تدخلا عسكريا على مستوى الناتو. هذا التدخل العسكري لابد أن يبدأ بحسب مراقبين بحملة جوية تستخدم فيها أكثر من 350 طائرة مقاتلة ترسل إلى الأجواء السورية لضرب نحو 500 هدف عسكري داخل سوريا، كما تحتاج السيطرة الجوية فوق سوريا بحسب خبراء إلى طائرات أواكس وصواريخ كروز وطائرات تشويش ومراقبة. تهدف هذه الحملة الجوية التي ستستمر بحسب خبراء لمدة لا تقل عن شهرين إلى تدمير منظومة الدفاع الجوي السورية، إضافة إلى المواقع العسكرية المختلفة من مراكز القيادة والتحكم والمطارات التي قد يستخدمها النظام السوري لقصف المنطقة العازلة. سهام بن زموش، العربية.